ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض القلم والقمر اللي انتوا شايفينه ده. قلم على شكل يونيكورن. يلا بينا نبدا. استخدمت هنا كده الفلين ده ورسمت عليه شكل اليونيكورن، وهبدا كده ان انا اقصه بالمقص. طلع معايا بالشكل ده، وعملت واحد كمان. بعدين هبدا كده ان انا الزقهم في بعض بالشمع. استخدمت هنا كده مبرد الضوافر، وممكن كمان تستعمل ورق الصنفرة عشان نبدأ كده ان احنا نساوي الاجزاء اللي مش متساوية في الفلين. طبعا المرحلة دي ممكن تاخد معاكم شوية وقت، لكن لما تعملوها الشكل بتاعكم هيكون مظبوط ان شاء الله. وطلع معايا بالشكل ده. استخدمت هنا بقى قطعة ورقة كده، وهبدأ ان انا اقصها على شكل وردة. قصيت دايرة من الفوم بنفس لون الورق، وعملت قدام من الفوم. هثبت كل حاجة مكانها. استخدمت قطعة كمان من الفوم عشان اعمل بيها القرن بتاع اليونيكورن، وهلزقه هنا كده. استخدمت قطعة كمان من الفلين عشان اعمل بيها الجزء بتاع القلم عشان نقدر نشيله ونحطه. وبعدين استخدمت هنا كده بلاشر. هبدأ كده ان انا اعمل خدود للشكل. وبس كده خلص. طلع تحفة جدا وبسيط كده، وكمان هيشجعكم على المذاكرة، والاطفال هيحبوه قوي. وعملناه من حاجات بسيطة خالص وبتترمي. ما تنسوش بقى تكتبوا لي رأيكم في التعليقات، وحطوا لايك الفيديو واشتراك لو عجبكم، وقولوا لي لو حابين اعمل افكار تانية للمدرسة في القناة. ممكن كمان تخلي الودان بفوم بيلمع، وممكن كمان تخلي الورد بفوم بيلمع. بجد امور قوي. عايزه اقول لكم كمان ان انا اصلا متوقعتش يطلع كده من الفلين بس. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامة.